عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه حلقة رقم 997، ولا زلنا في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، ونعيش حلقتين مع كتاب ثمين جدا ألفه طبيب حكيم، إنسان رائع جدا، جاء يزور مصر سنة 595 أيام كانت مصر يحكمها ابن صلاح الدين الأيوبي العزيز، العزيز عثمان ابن صلاح الدين الأيوبي. وتعرضت مصر لمجاعة هائلة جدا، وهذا الرجل جاء ليزور مصر باحثا منقبا، وكتب فيها كتابا صغيرا جميلا جدا، فوصف فيها مجاعة حدثت وكان شاهدا عليها، ووصف أيضا آثار مصر التي كانت ظاهرة للعيان. وهذا الكتاب الصغير الحجم تحفة رائعة جدا. في هذه السنة لسنة 595 هجرية يأس الناس من زيادة النيل، فارتفعت الأسعار وانتشر القحط، فهرب الفلاحون المدن، وهرب كثيرون إلى الشام والمغرب والحجاز واليمن وتفرقوا في البلاد، ودخل القاهرة كثيرون اشتد بهم الجوع، حتى جاء رمضان سنة 595 في شهر رمضان كانت المجاعة على أشدها، والمآسي التي تحدث عبد اللطيف البغدادي اللي هو صاحب هذا الكتاب لا يصدقه عقل. الفيلسوف الطبيب عبد اللطيف البغدادي شاهد تلك المجاعة فكتب عنها كتابه القيم الإفادة والاعتبار في أمور المشاهدة والحوادث المعاينة بأرض مصر. وكما يدل العنوان فقد استقى الحوادث مما رآه ومما سمع، فكان كتابه وثيقة حية تنبض بالصدق المر والواقعية المفجعة. يقول في الكتاب عن أحوال مصر، طبعا كان في القاهرة بالذات يعني، ولو اشتد بالفقراء الجوع حتى أكلوا الميتات والجيفة والكلاب والبعر الأرواث. البعر اللي هو طبعا يعني ما يخرج من الإبل يعني ولا الحيوانات. ثم تعدوا ذلك إلى أن أكلوا صغار بني آدم، تريقوا العيال، فكثيرا ما يعثر عليهم وهم معهم صغار مشويون أو مطبوخون، فيأمر صاحب الشرطة بإحراق الفاعل لذلك والآكل. يقول ورأيت صغيرا، هو يقول بنفسه، ورأيت صغيرا مشويا في قفة وقد أحضر إلى دار الولد ومعه رجل وامرأة زعم الناس أنهما أبواه، فأمر الوالي اللي هو يعني مدير الأمن بإحراقهما ثم أخذ على طول بغدادي في وصف المشاهدات المروعة فيقول ووجد في رمضان وبمصر رجل قد جريت عظامه عن اللحم فأكل وبقي قفصا كما يفعل الطباخون بالغنم. ولقد رأيت امرأة يسحبها الرعاع في السوق، ظفروا معها بصغير مشوي تأكل منه، وأهل السوق ذاهلون عنها ومقبلون على شؤونهم، وليس فيه من يعجب لذلك أو ينكره، فعاد تعجب منهم أشد، وما ذلك إلا لكثرة تكرره على إحساسهم، حتى صار في حكم المألوف الذي لا يستحق أن يتعجب منه. يعني خلاص الناس تعودت أن يشوفوا حد بيأكل عيال. ورأيت قبل ذلك بيومين صبيا نحو الرهاق، يعني قرب للمراهقة، مشويا، وقد أخذ به شابان، يعني قبضوا على شابين، أقر بقتله وشيه وأكل بعضه. ويحكي عبد اللطيف البغدادي أقاصيص مرعبة في هذا السياق، وكلها تدور حول فقراء جوعى من رجال ونساء، وقد انتشروا في شوارع القاهرة يخطفون الصغار ويأكلونهم، وقد أصابهم الجوع بالسعار والجنون، وأنه إذا عوقب أحدهم بالحرق ما لبث أن يأكله الآخرون. وقلت لك عبارة مؤلمة ثم فشى فيهم، كلمة صعبة أوي، ثم فشى يعني انتشر فيهم أكل بعضهم بعضا حتى تفانى أكثرهم، يعني خلصوا على بعض، ودخل في ذلك جماعة من المياسير والمساتير، منهم من يفعله احتياجا ومنهم من يفعله استطابة،
يعني الناس بقى المياسير أو الطبقة الوسطى ابتدت رخى تاكل البني آدمين، منهم بقى اللي هو فقير مش لاقي، منهم بقى اللي عجبه أن يأكل لحوم الإنسان. ثم يحكي عن الحيل التي كان يخترعها بعضهم للإيقاع بالناس وأكله، ويقول أن الوالي حكى له أن امرأة دعيت إلى وليمة فوجدت لحما كثيرا فاسترابت في الأمر، وسألت بنتا صغيرة بالمنزل سرا عن ذلك اللحم، فقالت إنها فلانة السمينة دخلت لتزورنا فذبحها أبي وها هي معلقة. فهربت السيدة إلى الوالي فهجم على المنزل، ولكن هرب صاحب البيت. ويروي عبد اللطيف البغدادي من الغرائب أن إحدى النسوة الأثرياء كانت حاملا، وكان جيرانها من الصعاليك، فكانت تشم عندهم رائحة الطبيخ، فاشتهت منه كما هي عادة الحبالة، فأكلت منه وحبته وعرفت منه أنه لحم آدمي، فأدمنته وصاروا يتصيدون لها وغلبها السعار، يعني أكل لحم البشر، واكتشفت أمرها في النهاية فحبست وأرجى قتلها احتراما لزوجها الغائب حتى تضع حملها. ويقول عبد اللطيف البغدادي أنه يحكي ما يشاهده دون قصد، وأن ما رآه أكثر مما يحكيه، وأنه كثيرا ما كان يفر مما يرى من شناعته وبشاعته. ويقول أن الضوضات في بيت الوالي كانت تشتمل على كوارع ورؤوس آدمية وأطراف مطبوخة في القمح وغيره. ويقول كثيرا ما دعا بعضهم أنه يأكل ولده أو زوجه أو حفيده، وإن يأكله هو خير من أن يأكله غيره، ولكن أكل ابني أحسن ما حد يأكله. ويقول هم شاهد نبش القبور وأكل الموتى وبيع لحمهم، وهذه البلية وجدت في جميع بلاد مصر من أسوان وقوس والفيوم والمحلة والإسكندرية ودمياط وسائر النواحي. وتحدث عن قتل الطريق وقتل المسافرين، وعن موت الفقراء في الطريق والجثث العائمة في الليل وخلو القرى والمدن من السكان. وتحدث عن بيع الأولاد والبنات بدراهم معدودة، الواحد عنده عيال مش قادر يأكلهم يبيعهم، حتى تباع الفتاة الحسناء بدراهم. ويقول إنهم عرضوا عليه فتاتين مراهقتين بدينار واحد، قالوا خذ البنتين دول بدينار واحد. ونرى فتاتين إحداهما بكر ينادى عليها ب11 درهما، وخسرته امرأة أن يشتري ابنتها وكانت جميلة دون البلوغ ب5 دراهم، فقال أن ذلك حرام، فقالت له خذها هدية. ويقول إن كثيرا من النساء والولدان أصحاب الجمال كانوا يترامون على الميسورين ليشتروهم أو يبيعوهم، ووصل بعضهم إلى إيران، كانوا يرموا نفسهم عشان خاطر يشتروهم أو يبيعوهم عشان يأكلوا. وفي هذه المحنة برز بعض الفجرة من الأغنياء اشتروا الأحرار الجوعى واسترقوا النساء الحرائر بأقل الأثمان. ويحكي البغدادي أن بعضهم كان يفتخر بأنه اشترى 50 بكرا أو 70 بكرا، يعني يشتريهم عشان خاطر يأكلهم ويبقوا عبيد عنده. هذا طبعا هذه صورة فظيعة جدا ولكنها حقيقية. هنا أسئلة كثيرة تثار. يعني العزيز عثمان ده كان صبي، اللي هو ابن صلاح الدين الأيوبي، وقد سيطر عليه عمه، وفي الآخر عمه العادل هو الذي يعني أخذ كل الإمبراطورية اللي عملها أخوه صلاح الدين الأيوبي. وأولاد العادل الأيوبي كانوا أسوأ الحكام، واختلفوا مع بعض وتحاربوا مع بعض، وبعضهم كان يعني يتحالف مع الصليبيين ضد أخيه أو ضد ابن عمه. وفي كل هذا نسوا أن يقيموا يعني تنمية في مصر أو في غيرها. مصر بالذات تعتمد على النيل، والنيل إذا فاض أحدث مجاعة، وإذا نقص أحدث مجاعة. ومن المفروض بقى أن الحاكم اللي هو عنده رعية يخلي باله من الرعية زي الراعي اللي عنده غنم، لكن يترك الرعية، يعني يترك الإقليم دون تنمية. من هنا بقى إذا حدثت كارثة زيادة للنيل أو نقص للنيل تحدث مجاعة، ويحدث بعد المجاعة وباء، وهذا ما كان يحدث. وهذا هو العذاب. يعني ربنا سبحانه وتعالى توعد القرية الظالمة
بأنه يهلكها أو يعذبها عذابا شديدا، ولا يزال هذا يحدث. وتوعد أيضا بأن يلبسهم شيعا ويذيق بعضهم بأس بعض، وهذا أيضا ما كان يحدث. يعني أبناء السلطان العادل الأيوبي تقاتلوا وتحالف بعضهم مع الصليبيين ضد بعضهم، وبعضهم اللي هو السلطان الكامل الأيوبي تنازل عن بيت المقدس بدون مقابل للملك الألماني. عار شديد. لكن هذا العار الشديد الذي يعني يشهد به التاريخ لا يزال قائما. يعني شوف بقى ما يحدث الآن من المستبد العربي والمستبد الشرقي، هو أيضا عار، وربما يكون أشد من عار السابقين. من أجل هذا نحن نذكر بتاريخ موجود ويتجاهل، لأننا يعني شعوب لا تقرأ التاريخ، لا تقرأ تاريخها ولا تعرفه. ومن أجل هذا فالمحمديون، وآسف إذا أقول هذا، كالأنعام، بمعنى أنه يكرر نفس الفعل دون يعني يعيش الحاضر فقط، دون أن يفكر في الماضي وأن يستفيد منه العبرة، دون أن يتعقل القرآن الكريم الذي أنزله جل وعلا للناس لكي يعقلون ولكي يبصرون ولكي يهتدون. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم على القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.